السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. ولادنا أمانة في رقبتنا، فلازم نحافظ على الأمانة دي على قد ما نقدر. لازم نعرف هنأسس صح ازاي علشان لما نوصل لمرحلة المراهقة ما نخسرش كتير. أساس التربية هي الحب، الأساس هي الحب، وبأكد على كلمة الحب دي 100 مرة. لازم ولادنا طول الوقت يوصل لهم ان احنا بنحبهم، ان احنا مبسوطين ان هم في حياتنا، نعاملهم على انهم يعني مفيش حد زيهم في الكون. فالموضوع دوت بيفرق كتير جدا في نفسية ولادنا. بس النهاردة بالذات انا بتكلم عن البنت بشكل مخصوص. ليه بقى بتكلم عن البنت بالذات؟ لان البنت عاطفية اكتر. يعني عايزة اقول لكم ان الرجالة بطبعها بتبقى عملية عن البنات بتحب الكلام الحلو، بتبص تلاقي ان مشاعرها هي اللي شغالة طول الوقت. فانا لازم يا بابا، لازم يا بابا، وبأكد على بابا كويس جدا، ان انت طول الوقت توصل لبنتك ان انت بتحبها. لازم تعاملها على انها اميرة مدللة. لازم تبقى ما بتشوفش في بيتك غير كل حب واحترام، علشان الموضوع ده بيفرق جامد جدا جدا في مرحلة المراهقة. وانت يا ماما دورك ان انت تصاحبيها. لازم تعوديها من وهي صغيرة ان انت تحكي معاها. ابدأي بنفسك، ابدأي ان انت تكلمي معاها في يومك، احكي، اتكلمي وقولي لها انا حصل معايا كذا وكذا. عوديها انها لما تيجي هي من نفسها تحكي لك. صدقيني لو من وهي صغيرة اتعودت تحكي، لما تكبر الموضوع مش هيحتاج ان انتي تاخديها وتعملي معاها تحقيق، لا، هتبصي تلاقي كل يومها موجود عندك. ليه؟ لان انتي عودتيها من وهي صغيرة ان هي تحكي معاكي. خليها تبقى صاحبتك، خليها تبقى قريبة منك على قد ما تقدروا. املوا خزان الحب بتاع ولادكم، خصوصا البنات، لاني باكد على النقطه دي يجي مليون مره. البنات عاطفيه، البنات بتمشي ورا مشاعرها. فانا لو ما مليتش خزان الحب دوت فهنطلع بقى ايه؟ بنتي هتبقى عندها جوع عاطفي. فاي كلمه حلوه كده هتتقال شمال ولا يمين هنبص نلاقيها على طول بتجري وراها. ودي الحاجه اللي بتعاني منها امهات كتير، بتيجي تتصدم فجاه ان انا سمعت من فلانه انها شافت بنتي مع فلان، انها وقفت كلمت الشخص الفلاني. طب ما انا علشان انا مقصرت من الاول، علشان انا ما مليتش خزان الحب، عشان انا ما صاحبتهاش وما عودتهاش انها تيجي تقول لي. البنت بتعمل ايه؟ بتبدا تدور على الكلمه الحلوه بره. اي حد هيقول لها كلمه حلوه هتبدا تسمعها. صدقوني حتى لو الشخص دوت مش كويس فهي مش بتشوف ده، هي مش بتشوف غير الكلمة الحلوة وبتبدأ تجري وراها. ممكن تتصدمي في ان مثلا يعني هي عارفة شخص خلاص هو معروف عنه ان هو سمعته سيئة جدا، يعني هو مفهوش اي ميزة، مفهوش اي ميزة تخلي البنت تجري وانها تبدأ انها تكلمه او تسمع منه الكلام. لكن الميزة اللي موجودة فيه اللي هي مفتقداها في البيت هي الحب والحنان والكلام الكويس. فنعود ولادنا على ان الموضوع ده عادي، عادي انها تسمع كلمة حنينة، عادي انها تسمع كلمة طيبة، عادي انها تسمع ان احنا طول الوقت بنحبها. فما تضطرش تلجأ للحاجة دي بره. وسوري يعني انا كل اللي اقدر اقوله ان احنا بنخلي ولادنا يروحوا لزبالة العلاقات فعلا، زبالة العلاقات فعلا، لان مش بيميزوا، هم كل اللي بيجروا وراه الكلمة الكويسة وبس. نحب ولادنا، ندلعهم، ندللهم. البنت بالذات بما ان هي بتتعامل بمشاعرها لازم نملى خزان الحب اللي عندها على قد ما نقدر. ربنا يحفظ ولادنا جميعا.